اليوم يا متابعين حبلش الفيديو انا معاكم. هلا مثل ما شفتوا وصلت البنات لعند التيتي لانه مجهزين له المفاجأة بالبيت انا وبابا. خليكن معنا حتى نشوف هلا شو المفاجأة اللي رح تكون بالبيت. هلا بعد ما رجعت على البيت لقيت بابا بلش يزبط غرفة البنات. بابا شو المفاجأة اليوم؟ أنا ما خبرتهم شو المفاجأة اليوم يلي نحن مجهزينها للبنات. احكي لنا شو المفاجأة. عم نظبط لهم غرفتهم، نجيب لهم غرفة جديدة إن شاء الله يوم توصل. عم نجدد غرفة البنوتات، عم نظبط لهم إياها، وبس السراير الجديدة لسه ما وصلت، إن شاء الله اليوم حتوصل، مشان هيك وصلناهم مشان ما يشوفوا ونشوف ردة فعلهم معاكم. وهون عم نتسوق لهم شوية أغراض لغرفتهم، جبنا لهم سلة غسيل وخيمة ولمباديرات مشان الضوء. شوفوا هي شو cute. شو رأيك برأي البنات؟ يعني شو حتكون ردة فعلهم بس يشوفوا غرفتهم الجديدة؟ تفاجئوا، رح تفاجئوا صح؟ إن شاء الله. وهي المفاجأة الأكبر حتكون لأسيل، لأنه حيكون تخت لأسيل كمان. يلا خليكن معنا حتى تشوفوا الفيديو وتشوفوا ردة فعل البنات كيف حتكون. للأسف وصلوا البنات واليوم ما حتوصل باقي الغرفة، بس بابا لزق الاستيكرات، لحق يلزق ال sticker، فرح نعمل على أساس هذا المفاجأة شو بدنا نعمل، وبين ما توصل الغرفة ونجهزها بكرة إن شاء الله. ليليان، لمان، تعالوا وقفي وقفي، لا تطلعي، غمضي عيونك، وانتي غمضي عيونك. ماما قولي للمتابعين انه انا كبرانة. okay غمضوا عيونكم. المتابعين انا اصلا انا بدون ما يجي عيد ميلادي ما بعرف طولانة، تحسوا عمري 7 سنين. والله ما شاء الله. ليكم اصلا. طب يلا غمضي عيونك لو سمحتي، غمضي عيونك. انا عدي. ليلي غمضي عيونك بسرعة. يلا تفضلوا، خليكم مغمضين، خليكم مغمضين. وين اروح؟ وين؟ يلا فتحوا. شوفي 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 شو هاد؟ شو عجبكم؟ ايه كتير حلو؟ هذا sticker؟ ايه. يا لبيب البنات اغمى عليهم. يا لبيب الحقون، كثير عجبهم. قال حبيتوا؟ عجبك؟ عجبك؟ هاي امان، هاي امان. هاي اكثر شيء عجبني، هاي ماما، هاي اكثر شيء. يا قلبك. يعني حبيتوا غرفتكم؟ هاي اكثر شيء حبيتيها؟ ماما انت يعني حبيتوها؟ هاي هي المفاجأة اللي كان لبيب عم يجهز لكم اياها، صح يا لبيب؟ صح. هاي المفاجأة بس، صح؟ وزيادة عليهم. عم رتب انا. عم ترتبي انت. ودرجاتي. يعني حبيتوا غرفتكم الجديدة؟ ايه. بدي اخذ الخزانة كلها. يعني حبيتوا الغرفة. صح. شو بنقول لبابا؟ شكرا شكرا. الله يسلم ايدك. انتبهت شغلي، انتبهت شغلي. شو انتبهتي؟ تمام وحدة. هذه هون نفس هون، وهون نفس هون. صح. كيف؟ هني عاملين الاستيكرات نفس نفس هي. نفس الشكل. نفس الشكل. بعدين. كثير كثير. يلا خلص، هي هلا فاجأناكم بغرفتكم الجديدة. ولهون بيكون خلص الفيديو. إذا هيك انبسطوا، شلون ما يشوفوا بكرة المفاجأة الكبيرة؟ إن شاء الله يطلعوا حلوين. عن جد إن شاء الله. لا بيطلع كل شيء حلو ومرتب إن شاء الله. يلا لبكرة بنشوف ردة فعلهم الحقيقية عن جد على الغرفة الجديدة. وهلا اليوم الثاني بعد ما وصلوا التخوت، بس للأسف لازم في شيء ناقص، نسيانين المفارش تبع التخت، وبدنا نستنى حتى يجيبوا لنا اياهم، بس البنات ما عاد يتحملوا حتى يدخلوا على الأوضة ويشوفوا. تمام، فحنشوف شو ردة فعلهم إن شاء الله. بس يجوا المفارش حورجيكم ال look النهائي تبع الأوضة. وهون حطينا كمان هدول، طلعت كتير حلوة. وهلا رح نشوف ردة فعل البنات مع بعض. غمضوا عيونكم، تفوتوا شوي شوي. غمضي ليلي، ليلي غمضي. والله ما عم شوف. غمضي. وين واقفة هون. لحظة، تعالي فوتي، بدي أسيل تبين معاكم. أسيل قربي ماما. غمضي عيونك. يلا، 1 2 3. أسول. صار عندي تخت، بس باقي بس الفرشات ما اجوا. باقي الفرشات ما اجوا، بس ما تحملوا، لازم بدهم يفوتوا ويشوفوا. شو حلوين؟ رح اموت بالفرحة. لا بعيد الشر عن قلبك، لا تموتي. يلا قومي، لما قومي هلا ورجينا فرحتك، بس قولي لنا انه انت مبسوطة. تختي. السول، اي واحد تختك؟ هاد عجبك تختك السول؟ هي سلة الغسيل، هي للغسيل عشان تحطوا فيها ثيابكم. عجبتكم الأوضة الجديدة؟ شو بنقول لبابا؟ ليش ما تحملتوا بس نحط كل وحدة راحت على تختها. حافاتكم. طلعوا هدول الحافات لإلكم، ما لرفيق بابا. ايه انا اصلا حسيت انه لإلنا. والله لازم نكلم. ماما كأنه خيمة هون. ايه صح. ليه بس صحي ما حطيتها؟ حط لهم اياها. شلون؟ بدها تركيب. okay. لا تكسر. السود، انت صار عندك تخت؟ انت كبرتي؟ يا متابعين، يا متابعين، انا اصلا قلت له لا، انت ما في تخت صغير لإلك، انت تختك كبير مثل اخواتك. يا متابعين، لا ما حب صغار، انت صرتي صبية كبيرة. أنا نعم يا أصلاً قلت له لبابا إنه بدي تخت. ماما، أنا ماما، أنا أصلاً قلت له لبابا إنه بدي تخت بالنص مشان أنت إذا أسيل بكي هون. يا سبحان الله، لا ما في داعي، أسيل ما بتبكي، أسيل كبيرة. ماما هاي الشاشة. هي شو أسول؟ خامي. هي خيمي؟ هاي الشاشة كلها خامي. عبد الله عنده خيمي، انت انبسطتي بالخيمي؟ هاي مدخلة، هاي مدخلة. يعني انتم مبسوطين باوضتكم الجديدة؟ عجبوكم التخوت؟ شايفة الصدمة تبعتكم؟ لا ماما هي سلة زبالة حبيبتي. بنتي عم تحضن سلة الزبالة. واو ما أحلى. بس للأسف كنت يعني حابة إنه تكمل فرحتهم بوجود بوجود الفرشات، بس للأسف البنات شافوا المفارش بسيارة بابا، بس قال لهم هدول لرفيقي ما لإلنا. وهلا مع بعد ما مدينا التخوت واجوا الفرشات، اعطونا رأيكم. هي ال look النهائي تبع الغرفة. طبعا البنات تقاسموا تخوتهم، هذا لمار، ليليان، أسيل. أسيل وين تختك؟ انت مبسوطة؟ انت مبسوطة انه صار عندك تخت؟ مبروك، كثير حلو. تصيري تنامي دائما بأوضتك؟ لا لا ماما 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 خليها. لا ممنوع حدا ينام بأوضتي، صرتي كبيرة. ماما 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 ليك. ياي في حدا واقع هون، في حدا واقع هون، في حدا واقع هون. ماما ماما لا حبابي لا توقع على راسي. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا، اعطوني رايكم عن جد بغرفتكم الجديده، عجبتكم؟ انا بعد غرفتي مليون الف من مليون 85,000. يا الهي، طب من قد ايه؟ انا لحنا من 1000. إيه؟ من مليون 80,000. okay 50,000. okay okay فهمت عليك. وانت عجبتك اوضتك؟ عجبتك الاوضه؟ ايه. كثير؟ ايه. ماما ماما لقوا أسول نامت. ماما ماما خليني أسول نامت. خليني اوريهم اياها. عجبك تختك الجديد؟ ماما وريهم الأوضة على الأسود. الإضاءة عن جد كثير حلوة، الإضاءة طالعة. ماما ماما هذا التخت إذا بدنا نطلع عليه هيك ما بنقدر. يلا البسوا بيجاماتكم وعنا وعنهم. أنا لابسة بيجامتي. انتي لابسة بيجامتك، دخلي بيجامتك انتي. يا قلبي بدك تلتبي تختك؟ أسو شطورة. يلا نطلع good night. اطلعوا بدنا كأنه عم نتقلع نحن بعد ما عملنا كل هاد. ما مشكلة. ايه يا ويلو بيوم من تحته. يلا يلا تصبح على خير. يلا. ايه بس قومي البسي بيجامتك اول، ما بيناموا هيك. يلا يلا بابا. يلا بنهاية الفيديو شو بنقول لبابا؟ الله يسلم ايدك. يا عيوني. تعال تعال. معلي معلي، سلامتك يا روحي، سلامتك ايدك يا روحي انت. شو بك؟ شو بك؟ لك لك. يا قلبي. ولهون بيكون. واعطونا رأيكم بالتعليقات بغرفة البنات، قديش بتعطوها من 10 التقييم تبعكم. bye. انا اذا بتعطونا 0 0 بدي اقتلكم. bye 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 bye.